شافك هذا. قول يا الله. لا حول ولا قوة. هذا. بالعافية. شو اسمه اكرم المهداوي. شنو موضوعك؟ مال جلطة، خالد الجلطة هذا ايده بالعافية. عافية اوديك. اشكرك. اوديك انا. أبي أطلب انا ابنك، انا ابنك. أبي أطلب منك شيء واحد. انا ابنك، قول. أنا يجيك عربانة. تجيك عربانه. يا أخي نعم. تجيك عربانه تؤمر امر. أبي نعم. تجيك عربانه عقب باكر تجيك عربانه. أبي نعم. هذا. لا استغفر الله. وانا ابنك، ايش تحتاج انا حاضر. نعم. خادم خادم. صفاء ابن عمي. انا ابن عمك، انا ابنك والله. ولا بس عربانة ما يحتاج. خادم. عربانه تجيك يومين. أنت طلعت الأبيض ويطلع قاعد. تجيك عربانه. عافية. صحة وعافيه. الله يعافيك. خادم خادم. هسه تجيك العربانه وش عقب باكر تجيك عربانه. باكر عقب باكر. عقب باكر تجيك عربانه. عافية ابن عمي، عافية. يمكن يا الوليد وتدمر امر. هذا جاء بنفس الحد ذاته جاء. وين والله وانا زعلت عليك. شلون؟ لا ابن عمي يقول انا ابنك. ابنك انا وجهتي كان حتى جهتي كان. زعلت عليك يومي اقعد انام. لا اسمع عاجبك اياها. يا حبيبي. اسمع انا. تمشي. اعطيتك كلمة لو ما اعطيتك كلمة. والله عوز. وفيت الكلام لو ما وفيت كلامي. نعم وتوف انت. جيتك تاخرت يوم 3 ايام على مود كان عندي شغل بيها. انا اطلب منك تلقى أيوة. توديني الدكتور. انا حاضر. اي والله اي دكتور تعرفه ودينا عليه. اسالك انت. هاي العربانه هات يا هاي. هذه اعتبر فيها عادمي عادمي. وياي؟ تمام. والله ما في. هاي العربانه والامر بالدبل. تعال يلا. حبيبي. ها وقف وقف. يلا يلا. واحد لا. هسه والله احمد بيك. انا خادم. قالوا جاي بعدنا، انت جاي بعدنا. ايه ايه. المرة هاي بنت خالتي هاي. خالتك تدلل. بنت خالتي والله رحم الله والديك.